متابعي قناة بريك نيوز، لا تنسوا الاشتراك والضغط على لايك إذا أعجبكم الفيديو. بعد أن تصدرت أغنية سعد المجرد الهندية الجديدة قولي متى قائمة الأغاني الأكثر مشاهدة على مستوى المغرب والهند وعددا من الدول العربية والأجنبية، لا زالت ردود الأفعال الإيجابية عن الأغنية تتوالى من عدد من مشاهير في ظل إشادة كبيرة بجودة وجمالية العمل رفقة الفنان المغربي سعد المجرد. بالموازاة مع ذلك تمت مشاركة عدد من المقاطع التي توثق مشاهد من كواليس تصوير الفيديو كليب التي مرت في ظروف مثالية وأجواء حميمية بين طاقم العمل، في مقدمتهم الكيمياء الغير عادية التي مرت بسلاسة كبيرة بين الممثلة الهندية جينيفر وينجت وسعد المجرد. في نفس الوقت عبر عدد من الراقصات المشاركات في العمل عن التواضع الكبير الذي يتحلى به سعد، حيث قالت إحداهن أنها لم يسبق لها أن رأت فنانا بهذا التواضع والأخلاق العالية، خاصة بعد أن توجه نحوهن بعد انتهائهم من التصوير وطلب التقاط صورة معهم تقديرا منه لهن على المساهمة الإيجابية في الكليب. فيما عبر ميو جولاتي أحد أنجح مخرجي الهند حاليا لسعد المجرد عن إعجابه بالأغنية قائلا: لقد أحببتها من أول استماع لها، يا لها من أغنية، أهنئكم إخواني. فيما شارك المغني الهندي المعروف ستيفن الأغنية على حسابه قائلا: أحببت الأغنية، مستوى آخر.